صباح الخير، واش راكم؟ ما عليكم لاباس؟ هادي البارح هذا هو عشانا، اكيد عرفتوها بيتزا، قداه المرة ديرتها وحطيتها. المهم نقول لكم مغرفه سكر، مغرفه خميره، كاس حليب، نص كاس تاع الزيت، عظمه. ايه والله ما لقينا ما نديرو، والله العظيم الواحد عاد برك هات برك ياكل. على بالكم والله ماشي شرط خلا نشرطو ولا هاكو. تشوفوا كيفاه هاني لميتها وها هي تما العجينة وخليتها الساعة تخمر. هاي كيما خمرت لي، ها هو الفيديو يعبر على نفسه. راهي جاتني واحد العجينة بونجا اسفنجه، هاكو تشوفوا يدي يدخل فيها normal. وهادو بعض المشتريات، كو على بالكم الدار يعني راهي كل مرة لازم لها حاجة. ايه هادوكم تاع الطوالات حاشاكم و la douche، عمبالكم يطلقوا واحد الريحة ما شاء الله. lave-sol هذا تاع الدبان والناموس اللي ماشي يحب يروح parce que ما كانش النو، يا ربي تصب النو. دعيو دعيو، والله الدعوة راهي ماشي مليحة خلاص. على بالكم نوفمبر والنو ما كانش. الله ما ورد فروماج هكا بعض المشتريات الخفيفة وخلاص. بطاطا راهي في كل البيوت نحتاجوها، يعني محال ما نحتاجوهاش. شوية كرواسون، خلي المرة الجاية والله ندير لكم البريوش. اني شريت الشوكولا المرة الجاية. تما المرة هذه البيتزا، هاي البيتزا تاعي تما كيما طلقتها في البلاطو. ما حبيتش نصور لكم بالتفصيل parce que حطيتها قدام المرة. عن بالكم باللي او الحاجة اللي بديت بيها la chaîne تاعي كيما نهار بديتها هي البيتزا. ايه الفيديو تاعي بالك الثاني ولا الثالث هو البيتزا. هاي هنا كيما طابت بمكونات يعني بسيطة، شوية فلفل حلو، زيتون، فروماج، على حسب القدرة وخلاص. اللي عنده يحط كل شيء، يحط ال gruyère، يحط ال thon، يحط ثم البيتزا على حسب القدرة، ماشي شرط نحطوا لها كل شيء. انا كيما طابت حبيت نعتها لكم. هذا هو عشانا خفيف وظريف. المهم كيما قلت لكم الواحد يعمر المعدة وخلاص، ما يباتش اي هاي الجوع، parce que والله غير صعيب الجوع والله، surtout في البرد لازم ناكلو، ماشي كما كنا في السخانه شوية ولا في السخانه وكلينا يعني. ها يا شهية طيبة يا اختي، يعني نعت لك لمحه لكان حابة ديري عشاك ولا هاي بيتزا normal. وهادي اليوم الصباح بكرت parce que اليوم تجي العين، فطرت يعني شوية بالفاي مع الحليب باه نمد شوية l'énergie parce que نهار تجي العين. انا عندي يوم، واش نقول لكم، يوم ولا كل الايام. انا غسلت الساعة الحوض، ايه لازم ننظفو، واش راح نديرو؟ surtout المرأة الماكثة بالبيت، والله نقول لكم تتعب بزاف ثاني مع شغل البيت، والمرأة العاملة ثاني ربي يكون معاها، خدامة برا وفي الدار، ربي يعاونها ان شاء الله. ثم المرأة على العموم يعني والله المرأة يعني راهي تتعب، والله اقسم بالله العظيم. الراجل تاني مسكين ربي يكون معاه، يروح يخدم يبكر في الوقت هذا، ولا عاد كيما المرأة كيما الراجل يبكروا في جوج، والله ربي يكون معاهم. يوم plus المرأة تجي العشية وتزيد مسكينة تخدم طيب، ربي يكون في العون. والله وقت صعيب وخلا كل واحد يجري على لقمة العيش. انا راني قاعدة نعمر في القريعات، غسلتهم parce que القريعات لازم نغسلها ما فيهاش. والله هاكو تشوفوا كيفاه هذه هي الدنيا، انا معاها وخلاص. ساعة تجي فينا هنا، ساعة تجي فينا هي، حتى نهار ما كيف حتصرى. ايه وانتوما لاباس؟ واش راكم؟ ما عليكمش. اليوم راهي 3، والله انا نقول لكم الايام صيحوني من مخي والله، parce que دايما نخمم في المستقبل وكيفاه، وربي يكون معانا وخلاص. surtout عن بالكم والله الواحد كيعود ما يخدمش صعيبة بزاف، صدقوني والله يا مرضي نخدم ونتعب والمهم عندي النتيجة مع الاخر. بصح واحد كيعود ما يخدمش والله صعيبة، surtout في الوقت هذا لازم الناس كامل تخدم، ما نضحكوش على بعضنا. وهنا هادي والله عقبت معايا الصيف مسكينة، اقسم بالله العظيم غير عقبت معايا الصيف. بصح راني راح نخبيها، غسلتها قلت لازم نخبيها، parce que علاه ما تعود تفجد لي. يا ما عمرتها بالماء البارد، يا ما كشتو الصيف تاع السنة راهي جات، مزية عقبت. دركا malgré راهي كاينة الشمس بصح ماشي كيما تاع الصيف، يا حسرة الرطوبة والسخانة عمرتها وقلت كيما تخلص العشية بعد نخبيها بزاف. واني نعمر في الماء. نتمنى برك تعاونوني ما تبخلوش عليا والله العظيم. والله نقول لكم والله ربي اقسم بالله اللي يعاون انسان، اقسم بالله العظيم ربي يعاونو بحوايج اخرين، تسمى ضعف هذاك الشيء اللي يعاون به هذاك العبد، صدقوني. ان شاء الله برك تعاونوني، وان شاء الله ربي يمدلكم في الدنيا هذه كل حاجة مليحة. والله انا القناة تاعي هذه درك عندها 6 شهور ولا 7، بصح ما منهاش، ما malgré مديت فيديوهات وين رحت ديتكم معايا، نعدت لكم برا، رحت، نعدت لكم، درت من النتيجة تاعي مازالها ما تلقيت حاجة كبيرة خلاص. والله راكم تشوفوا عقبت معاكم الصيف وانا نعت لكم ودركا الخريف هاكو تشوفوا كيف راني غسلت درت هادو القشيوشات، تما ماشي حاجة كبيرة، لو كان راني حطيتهم في la machine كي قلت تما كيما لقيتها مبارك حاجة هكا صغيرة وما قدرتش نلم القش، parce que حنا العين تاعنا هادي قادرة تجي قادرة ما تجيش. با عندي القش قلت والله نغسلو وخلاص. وهنا ندوش حاجة باينة، انا لازم ندوش ما اكذبش عليكم، ندوش اش بعد يصب الثلج ندوش ما فيهاش، هي طبيعة هكا. هيا بصحتي la douche، وتهلاو في رواحكم، والى الملتقى القريب، وامسيه طيبة للجميع. هيا سلام.